اليوم تحدينا مختلف، بكل منشوراتنا بكل ريلزاتنا نقرا مشويات باهر الكردي، مرة من هنا مرة من هنا مرة من هنا، وبكل الريلزات، وقلنا اليوم احنا نمر به ونتحدى. النمور اليوم قررت لك هلا تتحداك. يا ابو جود. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ اليوم احنا راح نعطي اربع هدايا، يعني اربع اشخاص، انت ايش راح إيه. تعطي؟ هذول اربع نفرات يجون، كل شخص له من كل نوع شيشين. نشوف منو يجي. يابا، وين هديتنا؟ هلا، التحدي جاي. تعال لا ترجع. طبعا وصل لنا شخص خامس. من رجعك جيب لك يرجف يرجف. سادس السادس. للتحدي. للتحدي النمور ستور. ايش بيك ترجف؟ ليش ترجف؟ يلا. بس قول لي ليش؟ لان النمور واحد ستور، لحمنا عمي عراقي درجه اولى، ونرجع ونقول لا تلف ولا تدور، النمور واحد ستور. لا تقول لي ليش بدلت. هسه راح اقول لك ليش. هاي إيه. مقولة مال حسين زيدان قديمه، انت الشغل يجيب الهدوم، مو الهدوم تجيب الشغل. التحدي مالتنا عمي. هاك. بالعافيه. هاك. قلنا لك النمور دزت لك هديه وانت ابن النمور. فدوى لعيونك. لك مايك يفيدك بالمحتوى. الف رحمه شدة على تايب والديك. سي. ابد ما قصر ويانا. الانسان الناجح احنا ندعمه. يرحم النمور والديك. توقف ويا كل انسان فدوى ناجح. لعيونك. وانت ابن النمور. بس اهم تستاهل شيء وربي يوفقك. حسين تطلبني صينيه، لازم، هاي ما بيها مجال. مشويات باهر الكردي قد التحدي، لمن توجه التحدي؟ نوجه التحدي لمن؟ الاستاذ وسام صبري. وسام صبري طالبيك عمي، جماعة النمور يلا يقولون خلينا احنا عائلة وحده. هنشوفه قد التحدي لو لا.